السلام عليكم. اليوم غادي نديرو تمارين في لا بروجيكسيون اورتوغونال، يعني في داكشي ديال اللي شفنا ديال لي فيو. يعني كتعطيك مثلا واحد لا بيس ميكانيك مثلا مرسومه اون بيرسبكتيف، يعني اون 3 ديمونسيون. يقول لك رسم لي مثلا لا فيو دو فاس، لا فيو دو غوش، لا فيو دو دسو الى اخره. كنا هضرنا على هادشي القواعد ديالو في الفيديو اللي فات. اليوم غنديرو تمارين يعني محلولة بالحل وهذا. دونك اللي بغى يحاول يصاوب هاد التمارين هادو قبل ما يشوف الحل، راه غادي تلقاو واحد اللين في الديسكريبسيون ديال الفيديو. ممكن تيليشارجيو منه البي دي اف اللي فيه هاد ليزيكزارسيس هادو، وممكن يعني تحاولوا تخدموهم، تامبريميو دوك الوراق، تحاولوا تخدموا هاد التمارين هادو ومن بعد تشوفوا الحل اللي غادي نخدم دابا قدامكم في هاد الفيديو. دونك ليكزارسيس الاول عندي هاد سوبور ا بوينت. هاد لا بيس اللي كتشوفوا هنايا هي اون بيرسبكتيف، يعني اون 3 ديمونسيون. دونك لي دوني عندي لا فيو اون بيرسبكتيف كوتي دو لا بيس، يعني مرسومه عندي لا بيس هكا في الفضاء. كوتي يعني مكتوبين عليها القياسات ديالها بالمليمتر طبعا. وعندي la vue de face, la vue de dessus et de gauche incomplète de la pièce. Donc on a les vues بثلاثة اللي قلنا دابا: la vue de face, la vue de dessus ou la vue de gauche ما كاملينش، هما مرسومين. Donc le travail à réaliser شنو مطلوب مني ندير: esquisser les différents traits sur les trois vues, faire la mise au net. Donc هنا قالك note cette pièce représente deux plans de symétrie، يعني la pièce راها متماثلة من جوج جوايه، يعني عموديا وافقيا راه متماثله. يعني الا خصك شي قياس مثلا نحطولك مثلا كتشوفوا ديك 10 مليمتر على اليسار، راه كاينه نفس المسافه على اليمين، نفس لا ديمونسيون، لان لا بيس متماثله من جوج جوايه. دونك دابا مطلوب مني انني نكمل هاد لي فيو هادو. اول حاجه كنبدا بها هي انني كندير ما يسمى يعني بلو ريكتونغل دونكومبرومون، يعني داك الاطار ديال لا بيس. وهنا كنستعمل لا كوريسبوندونس بين لي فيو. دونك كما شفنا ديك المره قلنا لي فيو راه بيناتهم علاقه. لي فيو ادجاسونط راه كان كناخذهم يعني ديريكتومون من وحده لوحده. اي نقطه كتحول الخط في لا فيو ادجاسونط ليها. بطبيعه الحال هنايا هاد لابيس عطيني بعض القياسات اللي ممكن نستعملهم. دونك كاين شي بعض الحوايج اللي ميمكنش نلقاهم غير بلا كوريسبوندونس بين لي فيو، لان لي فيو ما كاملينش. دونك غنضطر نستعمل بعض القياسات. هادشي فعلا اللي تندير، كندير لا كوريسبوندونس بين لي فيو. دونك لا فيو دو dessus مع لا فيو دو فاس، لا فيو دو فاس مع لا فيو دو غوش. ودابا العلاقه بين لا فيو دو غوش و لا فيو دو dessus اللي هما لي فيو اللي هما نون ادجاسونت، كنديرو ديك لا كوريسبوندونس ا 45 دوغري. يعني كناخد مثلا داك لاكسي ديك الدائره ديال ديك لو تخو اللي كاين الوسط، كنلقاه في الجهه الاخرى كيتقاطعوا وتعطوني 90 درجه. كنقسمها هي 45 درجه، كتولي ديك 45 درجه بحال واحد المرآة اللي كينعكس على اي خط في واحد لافيو، وكيعطيني يعني المقابل ديالو في لافيو الاخرى. مثلا لافيو دوسو مع لافيو دوغوش كتولي هاد العلاقه بيناتهم هي ديك لا كوريسبوندونس 45 دوغري. دونك هادشي اللي كندير، كنصاوب كاع داكشي اللي غادي نحتاج ليه، اي خط، اي اكس، اي حاجه بانت ليا كنمددها لانني غنحتاج ليها.
من بعد ما كنسالي كنبدا نشوف لا بياس، كنبدا نعمّر les vues ديالي. أول حاجة كنبدا بها هُما لي زاغيط، يعني الأضلع اللي كنشوف كنديرهم بان trait continu fort. من بعد كندوز لي زاغيط اللي مدرجين اللي هُما cachés كنديرهم بخط متقطع، يعني trait interrompu fin. وكندوز وكندير les axes de révolution ديال الدوائر وديال الأسطوانات اللي يعني تما، يعني أي حاجة اللي عندها une forme de révolution، يعني عندها واحد المحور الدوران، كندير لها لاكس ديالها بتخي انتيرومبو ميكست اللي فيه شرطة طويلة شرطة قصيرة. هادشي هذا كنديرو بالنسبة لي فيو كاملين. دونك كنشوف في ديك لا بيرسبكتيف وكنشوف، تخيل راسي واقف مثلا على اليسار شنو غادي نشوف، من الفوق شنو غادي نشوف، وكنعمر لي فيو. نبدا بخط بحال داكشي اللي كنشوف بعدا الأضلاع اللي كنشوف مباشرة. من بعد كندوز للحوايج اللي هما مدرجين، وفاش نسالي هادشي هذا كندير لي زاكس دياولي. هادشي اللي كاين. وفي النهاية فاش كنسالي هادشي هذا كامل، هادوك لي تخي اللي درت ديال لا كوريسبوندونس كنمسحهم، وكنحتفظ يعني بالرسم ديالي نقي. دونك هادوك لي تخي دو كوريسبوندونس من الأحسن الواحد يديرهم بقلم بشوية باهت باش يقدر يمسحهم من بعد. بالنسبة لهاد التمرين التاني، هاد لا بياس هادي نفس الشيء عاوتاني عاطيني لا vue en perspective de la pièce وثلاثة ديال لي vues، la vue de face de dessus et de gauche incomplète. دونك مطلوب مني نفس الشيء انني نكمل هاد لي فيو هادو. دونك هنا قالك esquisser le rectangle d'encombrement de la vue de gauche, esquisser les différents traits sur les trois vues. دونك نبدا باول حاجه لا كوريسبوندونس بين لي فيو باش كنرسم الاطار ديالهم اللي هو le rectangle d'encombrement. من بعد كنبدا نحط هذاك لا لا، كيما قلنا لا كوريسبوندونس كتساعدني هنايا في هذا التمرين، ما عاطيني حتى قياس. دونك ما عنديش الحق نستعمل القياسات ولا دونك كنستعمل غير لا كوريسبوندونس فقط. دونك هادشي اللي غادي ندير، غنتبع نفس الطريقه ديال التمرين اللي فات. نبدا بلا كوريسبوندونس بين لي فيو، نعمل اي خط يتحول يعني اي نقطه في واحد الفيو كتحول لخط في لا فيو ادجاسونت ليها، ولي فيو اللي هما نون ادجاسونت كنستعمل ديك لا كوريسبوندونس 45 دوغري. في النهاية كنرسم داكشي اللي كنشوف، من بعد داكشي اللي كيكون مدرج، ومن بعد كندير لي زاكس دو ريفولوسيون.
وهنا في النهاية جا يدير لنا واحد السؤال قالك repasser en couleur sur les 3 vues les arêtes repérées sur l'avion en perspective. واحد الخط دايرينو قالك عاودو عليه بالزرق، وواحد قالك عاودو عليه بالخضر. دونك راني نقلب عليهم في لي فيو ونعاود عليهم بداك اللون. التمرين اللي من بعد نفس الشيء، دونك نخليكم تشوفوا كيفاش خدمتو. دونك نفس الطريقة غادي نتبعها. التمرين اللي مورا هذا التمرين الخامس، يعني لا ميم ميثود غنتبعوها عاوتاني، لا كوريسبوندونس بين لي فيو الى اخره، حتى كنسالي وكندير لا ميزونيت، كنحيد هادوك الخطوط اللي استعملت بلا كوريسبوندونس، وكنحتفظ بالرسم ديالي.